اسمي jiggle my wiggle يا محمد. عن جد؟ بعد ما نزلوا الهيدي. شوفني حاطط صورة Roblox. لقيتني؟ The fuck? I eat beans. يمكن. Oh. Oh my god. Oh my god, the money. مني حتى شابك ال fucking credit card. هقول هيدي إذا عندي credit card، ما عندي حتى credit card. محمد محمد please وقف. شو قلت انا كليبت. مين اكيد سامع fire in the hole. انت عايز Counter Strike القديم. What the fuck? عادي. Maximum يمكن 180، يمكن 1800، ما بعرف الفرق. 1080. Okay. ولا شيء. وطي لك عن ال ها؟ هيدي ها ها. Okay. ايه تمام. Bye. irresponsibly. انت عملت erase. افتح. شو؟ A lot of poisoners piled up here. Pioneers, oh fuck. Something happened here for a minute. One of them is holding on something. Oh, it's a knife dance. Ha. Come here. Ha, bitch. What the fuck? خلاص. ما هدول. He rapes irresponsibly, shatters everyone's ears, sucks dong. Sucks absolute dongers. Oh. ما بعرف حتى شو هول. بدي اشوف يمكن في secret مشان ال doors، لانه في بواب عليهم نقطة، بواب عليهم نقطة. شفت هيدا 4 نقط، في بواب عليهم نقطة، 3 نقط، نقطتين هيك، عرفت كيف؟ يمكن إذا بدقهم بالتدريج بصير شي، بس بدي أعرف وين محلاتهم كلهم. okay، قلي fire bomb ولا ice bomb؟ دي ولا دي؟ يلا انت. اكيد حدق ال ice bomb لانها اغلى. Frick. Slows down after thaw. Spreads to nearby enemies. A swarm of biting worms crawls from your victims. انت بتقتل واحد بيعمل. في عندك كمان infantry grenade. مو منيحة. يلا ولا طاس بسرعة. شكلك مطول يعني. شروم. وقف، تعال هون، قرب، تعال. حدق لانه اللي طاس. تعال. Fuck you, fucking bag. هلا ايش ايش. Oh, fuck. Fuck. Okay، لحظة. ليك ليك ليك. Fuck fuck. وين هذا؟ Oh. ها fuck on. لا. فيك. هي ليك لحظة لحظة، هيدا أول محل هون، هيدا هون بيكون في ال quick bow، وليك وين تاني شفتها؟ بس بدي اجي لهون وجزت راس لفوق ما بعرف. بدي اتحدى هيدا الطقس، ما بعرف حتى كيف اتحداه. Nice earring back fucked. لك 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 ال enemies لحظة، في منهم كتير annoying. هيدا اخر واحد هو ال boss. They killed you. هيدا اللي فوقه كتير annoying، ولا مرة قتلني بس بيعمل لي كتير damage. هيدا الطصل بيبرم، هيدا اللي قتلني مرة، شايفه؟ اخ لا ليكرتبور بده شو بطيخ بيبرم بيعمل مثل زوبع. هيدول طصوص، هيدول جيلي، وهيدي اللي فوقه spawner، هيدي بتعمل spawn لل jellies. هيدا او smasher، slasher كتير او بيعمل teleport كبير، بس teleport صغير. وينه هيدا؟ Runner قتل كتير منه بس زنخ. بس اكتر enemy قتلني زومبي. هنا اكتر enemies باللعبة بس قتليني اكتر شي. Okay يعني okay كيف افتح حتى هيدا؟ ليك كانت open it. شو في حتى هون؟ Oh fuck. Fuck. Fucking scrub. Fuck you, eh? ايه بضربك تعال وجهني. يلا ولع. Fucking game. Give me that shit. Stomp لحظة. روحوا لا طص. هيدا الباب الذهبي فيك تكسره، بس اذا بتكسره بينعمل لك curse، بدك تقتل 10 enemies، واذا واحد هيك بزق عليك بتموت. وقت بتقتل 10 enemies بتبطل فيه، بتبطل curse. هوليك كانوا كل ال enemies باللعبة ولا بس اللي تعرفت عليهم؟ لا بس اللي تعرفت عليهم. بعد في اثنين، بعد في اثنين bosses وكثير enemy. اكيد اكيد متاكد، لانه بعد في floors بلاهم ما رحت عليها. معش من عندك كله fucking trash. اوه شفت؟ ايه. Oh fuck sake. Grenades ما بستعملهم كثير، بس هيك على big enemies بستعملهم. اصلا مش قوايا. باجيت. شو؟ What the fuck؟ يعني enemy نزل grenade. Fire grenade. ده ال infantry. اوه اي اي لا. فكرتهم علقوني. Nice. K K K. Yo نعمل لك ban محمد من اليوتيوب، روق. ها في عنا عالم يعني. okay مشانك يا محمد حفوت على ال danger zone وانزل sewers، لانه لا الصراحة لا ما حانزل sewers، لانه هيديك بعدني ما خلصتها ولا مرة للمحل الاحمر. عم بتدعوس هنيك دايما. حيطان. اضرب الحيطان وين؟ بعرف في حيطان عليهم مثل هيك runes، بس ما بيهموا كتير يعني، منه essential، منه items يعني، بس coins او شو اسمه. هلا بعد شوي بعمل كمان شو اسمه speed run مشان هيك. Fuck it، محل ما شفته لطيزي. اللي شفته ما بيهمني، ما بيهمني. فوق ما كان بتفوت toxic sewers. نرجع please. Fuck. حوايا زوايا، sorry زوايا، عفوا مستر فلسطيني، بس انا ما شفت الزوايا. هذا toxic sewers بتجيب منا ال rune تاعولت ال تاعولت ال teleporting، تاعولت ال teleporting بالاساسية دغري بتجيب له ال rune تاعولت الهيدي حشائش. ليك 2 minutes 1 second ago، يعني كان بده يكون قبل بدقيقتين هون تحت مشان اعمل speed run. بس هيك انه الهيدا speed run room تعطيك شو اسمه، اسمه تعطيك item اللي هي ال assault shield اللي كنت عم استعمله ده اللي قبله. شكرا. HP هياخد هاي tactic. ما في، لا ما فيك. يا الله والله انت كيف شو OP هال arrow، هال bow and arrow كتير قوي عن قريب بس. فوق فوق بس. هلا هو ما بقى في من هدول الحيطان، بس بال first floor بيكون في منه. مشان ما بدهم يعطوك كتير باجيتس، مشان ما تعمل heal لحالك كتير. Okay okay، انا ما عم استعمل weapon. تعال نروح من هون. بيض بيض. يا زلمة سلق علي بيضتين هيك دغري. Okay بدي شيء. بيض. بعدك هون يا محمد؟ هلا اذا سمعت هيدا قل لي اذا بعدك هون، لانه ما مبين انه في حدا عم يحضرنا بوقت يعني. Fucking Mr. President. هون. هو. ايه ايه fucking بيض. بعدنا هون. Yes. لا. Oh موت موت. Fuck. Fuck. بس في delay ليوز ال message لينبعت ال message. تمام. كيف ما اكبرها المنطقة هون يا زلمة. فوت هلا كلها هيك يعني عتم بدي فوتها. ممكن acid، اذا بتوقع بال acid بعد شوي صغير. Okay ليك ليك هيدا اللي سرقت منه ال rune. ليك ليك man, fuck you, you have nothing to lose by waiting. ورا من ولا طص. ها اوه two two ولا طص. شو ما في enemies مبين. Okay mushrooms ما في شيء. لا لا ذكر ذكر. محل هون secret لإله هيك بتذكر. انسى. اوه اوه okay does massive damage. هيدا legendary محمد. يوز شو يوز. Okay plus 1 HP recovery for each attack close combat plus 1 damage taken. The fuck? Plus 30% to a bleeding target, launches a grenade. Okay حاخدها بس حيكون كتير هيك critical. طيب يلا روح من هون يا طاس. لحظة هون واحد جديد. أكيد. شو يوز محمد؟ ما فهمت شو قصدك. قصدك يوز؟ دق دق دق. من في الباب؟ ابنك حسين ولا طص. Fuck. Nice, thank you. أكلت بيضة. أنت قلت يوز. يوز. أنت قلت يوز. اللي بتشوف كيف بينت عندي. يوز يوز لحالها وقالوا لحالها محمد والله. يوز على سطر من فوق وتحت قالوا. هلا انت عم تقول اوه ما بفهم، بعدين بتفهم bitch. ايه ايه بعدين بتفهم. او في incendiary grenade فوق. وللأسف بدي double jump. هو زلول زلول fucking fag. مش double jump، بدي ال wall climb. اوه في chest فوق، بس ماني متأكد انه ها. Yo's my black dude. Dude. Oh, okay, okay. ليك محمد، بس لحتى اقول لك انه مبين كيف بيوصلوا لك. يعني شفتك كيف وصلت لي، شفتك كيف وصلت لي. okay، ماذا لدينا هنا؟ اتوقع ال shield بينباع بأكتر. ايه يعني مبين كيف يوز. Oh my god. Okay, Mr. President does it again. هيدا ما حقرب عليه. لا. اوه okay. بعد 1%. بعد مبين يوز الو. اوه اوه okay. والله انا كثير خايفين. okay okay okay، في بعد عندي بس هدول enemies. في شي هون اكيد. okay بعدوا عني بيض. okay بعد. Fuck. The fuck، موت بقى please موت. Fuck's sake. منيح منيح ما فيها fall damage يا محمد، اذا فيها fall damage كنت هلا ولعت، كنت legit احترقت. Fuck on، يلا easy easy fucking game. يلا هذا بس نشوف اذا بعد في شي ماني مكتشفه. هاي ال grenade اللي فوق ده. Okay خلصنا. 1% fucking 1% يا محمد، 1% 1% 1%. At last a little rest. Okay هنا اوه على القد. Gimme gimme unlocks the hunter. هيدي ما بعرف شو هي حتى يا محمد، بس مكتوب عليها انه بيعطوني engrams جداد. مش يعني فيك تقول engrams، انه blueprints. ليك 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 من 1 تن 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 pop like that. طب كيف ما تخسر ال souls؟ اي souls؟ Cells ما بخسرهم، اذا بموت بروح من ال cells، بس اذا بوصل عند هيدا الطص قبل ما اموت بعطيه ال cells ما بخسرهم. اذا بموتوا مع ال cells بايدي بخسرهم، بروحوا قد ما كانوا ال cells. في achievements انه يوقع منك 100 او اكتر cells، عرفت كيف؟ يعني تكون مجمع 100 او اكتر من 100 cell ويقعوا كلهم منك. هذا ال achievement. Ramparts. هيدي من بعد هيدي Black Bridge اللي هو ال boss، يمكن بقدر اوصل له بس ال sword اللي معي. فهيدا هيدا الطص. ما بقدر، ما بقدر، بغوص بسرعة كثير. fuck's sake. Fuck off, fuck off, موت. هو كنت وقعت من level 1 crook لل level 35 healed boy. After you drink the juice, pum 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 pum, pop like that. Okay, damage. Oh hey. Fucking خلاص شو شو fuck ال game، قلت لك fuck ال game، انا راح العب ال game. Okay okay يلا صار it's speed run time, it's speed run time. شفت يا محمد fucking elite كأنه نزل لي belt او هيك مثل. يلا speed run time, fucking Spartan fucking. يلا what? Bye. Give me that shit. فيني اخذ كم شغلة يعني طريقة. What? عندي وقت، بدي اوصل قبل ما تصير دقيقتين، يعني بدي اوصل اكثر شيء دقيقة ونص ضروري، لانه اذا مو هاي ما بدي على هاي. Give me that shit. هلا خلصنا، هلا بس بدي الاقي ال entrance وبظهر عادي. فيني ادور على chest كمان، هذا ال shop ما في شيء. Okay يا الله، ليه ما عملت teleport لتحت؟ انا اهبل. انا اهبل، انا طص. طب بيجي من هون. يلا يلا بعد. We're still in it, boys. Oh fuck. Give me that shit. Okay. قتلته. اوف. عم باكل عالم. اوه لا، ال magnetic grenade. اوه ال blade. بدي اياه ال blade ضروري، لانه ما بدي ال fucking Spartan shit. قديش صارت؟ اوه لا. اوه لا. لحق ولحقوا pause. Okay افتح بيع buy. يلا اوه طب وينه؟ اوه عفوا غلم، بس بدي اعيد، بدي اعيده، ما بلحق، بدي اكون دقيقة ونص، صارت دقيقتين الا تقريبا، دقيقتين الا كم ثانية يعني، لانه على دقيقتين على القد بسكر البوابة. من هون الاسلحة منيح. اوه ال gold ما بيع شي، بس بدي fire weapon، اذا كان معي ال fire brands كتير منيحة. ولا طص. طب شو Having a good time, having a good time. Blood أحسن. Hey yo yo, fuck. Whoa, what was that? Yeah, that's one. اوه هيدي هيدي اللي بدي اياها. هلا لا بجمعها. هاي جديدة ماني شايفها قبل، يعني something new. نفهم شو على القليلة في مثل challenges بعد ما تخلص. ايه محمد في كتير challenges، في daily challenges، في rune اسمها challenge rune بصير فيها challenges اللعبة، وفي بيعطوك new weapons وهيك. فكر bye. اللعبة okay فيكن لا nice. okay قديش عندي وقت؟ 41. يلا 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 وينه؟ يلا 50، 51 ثانية. ما بعرف ما بعرف الصراحة، بجرب. خليني اشوف شو Use to annoy a monster when its health is down. هلا مش وقت جربها بس يلا fuck it. One cell. Okay. ما منيحة ابدا كانت هال run يا محمد. اذا طلعت دغري قدامي بكون منيح، بكون لحقت، اذا ما لحقت بكون ما لحقت يعني. يلا عندي 9 seconds. Yes. روح من هون يا طاس، فكر حالك ها. Give me that shit. Boom. 10 cells. يلا و money money. هون معهم بكون في كمان item اللي هو ال assault shield، جبته انا. Okay okay هيدا لحاله. يلا بضربه ضربة زدت عليه. No new blueprints be drawn from this creature. انت ضربة سلخة ما فيني. ضربة سلخة، ضربة سلخة. Fuck off. Hello there. Give me your ass. اوه The fuck شو بدي اعمل؟ اقتل 10. Okay خلينا نشوف شو هيدا. Quick bow. Inflicts a critical hit if the target has 2 or more arrows stuck in its body. شو بتعمل بالتحدي بالتحديد؟ هيدي ال grenade. هلا بس ما تشوف هيدي ال grenade قصدك. هلا بقول لك شو بتعمل. Inflicts colorless damage shaking shot leave a trail of flames. هاي كمان بحطه بدل هيدا حبيعه. شو بتعمل بالتحديد ال grenade؟ هن كل enemy عنده blueprint، عنده chance يعملها drop. هيدي literally بتخليك تعمل، بتخلي ال enemy يعمل drop لل blueprint تاعته، وال blueprint تدفع عليها cells تاخدها للسلاح تاعوله. هي ال blueprint للسلاح. Okay انا okay انا كتير ميت. واحد one enemy. ايه اعطوني achievement، اعطوني ايه ايه ايه. يلا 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 lol lol. روحوا يلا، لانه ولا مرة انعمل لي curse وضليتني عايش يا محمد، هيدي المشكلة. طب شو؟ BS yes. The fuck؟ تموت بقى؟ ها okay، لحظة. Give me there. So they like playing more. Okay. ال hunter grenade، ايه قلت لك شو بتعمل. هي كل enemy عنده شو اسمه. هي لك. Use this to annoy a monster. When its health is down to 45 or less, use blueprint extractor. What the fuck، ما بعرف حتى شو هو ال blueprint extractor. يمكن في شي غير بدي استعمله معه. هدول fucking traps، بدي اعمل مثل jump على هيدا ال trap الشوك. هي شفت لهاي؟ شفت لهاي اللي تحتي هاي؟ هيدي في إلها rune، crusher rune او هيك شي، ناسي شو اسمه. مثل في كتير محلات secret منها. What the fuck، خلص طص. Okay. هيدي كمان بدها ال wall ride rune، spider rune. وين صار ال speed run؟ انسى fuck speed run يا زلمة، speed run. واه بس بس عشان خليني استعملها على هيدا الطص. ها what the fuck. اي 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 روح. يلا نكسته. ليك ليك ليك. يا انا بعد اخذت، لا خليني اخذ يلا. في بعد awards اذا بتعمل بعد speed run. ايه في بعد لكل floor في award. ما اخذت الا ال floor 1 award انا، floor 2 يعني، لان floor 1 ما فيها. اتوقع ال hunter grenade use it. ايه برجع بعدين بعمل فيها. بدي شي يعمل فيه damage. That's a lot of damage. Oh, oh shit. يا الله. طص. بحياتها. ها. في التاني له bow، بتذكر bow مبين اول الصراحة. Nutcracker، nutcracker hammer هيدا. Plus 50% damage to poison target. اذا في target poison بيعمل له 50% extra damage. كان معه مثل هيدا ال bow يا محمد اللي معاه ال infantry bow، بس عنده تحت plus 175% damage لل frozen. ايه، وشايف انت قد ايه هو بيعمل damage؟ بلاوي، plus damage لل frozen. ايه، وكان معه مثل هلا مثل ability سلاح تاني بيعمل freeze لل enemies، يصير بيوقفوا محلهم وبترجع بتضربه مثل ما بدك. يعني صرت اعمل شي 500 damage لكل enemy. Yeehaw, brother. Okay, give me something good. That shit. It's the oil gun. صعب بس speed run يا محمد، ما بعرف كيف حتى بدي اعملها. هو هو what the هو هو هو. خليني اعمل heal please please. خلاص، هدول اللي بيعملوا fucking teleport، بس ما بخلونا يعملوا teleport اكثرية الاوقات الا اذا كنت بهيك حالة fucking immune كلهم وعم يلحقوني. اذا بعد عن هيدا التوتم بيصيروا ببطلوا immune. في هون سلاح بيعطوني free weapon. يا الله، هيدي لا لا هيدي. طب ما هيدي والله هذيك المرة عملتها ما بدهم. هيدا المحل، هيدا المحل ماني مخلصه بعد. هيدا كتير صعب، يعني extra صعب. ليك ما اصعب. والسوسري هذا صار لي 8 دقايق، يمكن بعدها مفتوحة ال speed run بوابة يمكن. لأنه بوصل أنا لهون ب 11 دقيقة. Random starter shield. ما بياخدوا، يعني قد شو ما كان ما حياخدوا، بيستعملها بيعملها بعدين. شو معك كل طص؟ Vampirism. لا الصراحة لا، بدي اخذ ال ammo لانه بصير ال bow تاعولي OP حتى اكتر. مرة اخذت واحد bow كان اقوى bow بالساعة هو مثله، بس عنده bleeding effect، وقتها ما تضرب واحد enemy بصير يعمل تك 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 تك، ينقصمه شوي شوي كتير كان هو وقتها. ما شفت وقتها ملحقوني هديك الثلاث 31 seconds ago. شفت؟ يعني منيح، في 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 فيك تعمل كثير شغلات بال speed run، ما ضروري بس باول floor. Oh fuck، شفتوا؟ هيدا بدعوسني محمد، ماشي يعمل رودا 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 هيك بيعمل لي شيء بيعملوه fuck ولا شايف كيف بيعمل ايش هيك عملها، بطل يوقف، بصير بده يصير يدعك فيك دعك فيك دعك فيك دعك فيك لتموت. هيدا او ما بيشي بيعمل لك بلاوي damage بتضرب، بيعمل charge من هيك circle حواليه وبيعمل كلها damage كهرباء. هيدا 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 الجحش، هيدا بيعمل roll وبيدعوس الاهل. لحظة fucking fags. خلص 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 خلص، okay okay بعرف تزت slimes انت طص. اوه لا، ها ها fucked on. Fucked on. Combo. Combo breaker. Boom. 5. Victims feed other enemies. قصدي 4، قلت 5 أنا. ليك ليك شو حاعمل فيهم لل enemies هلا بال شو اسمه ال hammer. ليك nutcracker. ما فيني فوت من هون، بدي اطلع من فوق ارجع انزل. ليه ما اجى؟ اوه كنت متت تحت فيها. okay 37 ولا حاجة. okay جهز حالك انت للرص. ها جيدون fucking جيدون. Fuck. ناني شفت انا كيف عامل هيك. اوه بعدنا هون. ايه what the fuck، في elite zombie هون. شو عملت؟ okay okay خلينا نشوف شو فينا نعمل. ننزل بزت على ال magnetic grenade، برجع بزت على ال fire. يلا يلا ولع. موت. okay dodge dodging plants a bomb. Emits a toxic when you take damage. okay منيحة. Fuck you. يلا easy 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 يا زلمة. Boom. هاي الأوضة فيها elite هون واحد هو اللي بيعطيني ال rune. بس محمد حأقلط كل شيء ارجع اجي لعنده، لانه من هيدول الاوماي ومو عرفتوا اي واحد قصدي؟ كتير قوي. okay money money money. هيدي اها تعال. شفتوا؟ Fuck's sake. كيف انصبت؟ Give me my fucking money. يلا هلا هلا هيدا اخر دق انسى خطفهم من بعض. okay هو في 3 elites فيها literally. تعا That was easy. Damn, Daniel. Downward smash attack, inflamed with oil, damage from projectiles around. Damage from projectile reduced by 75%. okay منيحة. لا أنا أخذتها لأنه فيها damage. فيها damaging ability. اللي هي بتفيد الأهل. موت بقى، موت please. ليه لا صاروا قوايا؟ ما زال هالقد ال damage تاعولتي عالي ليه؟ okay اكيد بياخدها. 4000 ولا شي مشان upgrade. صرت 8 attack، هيدا اول مرة بوصل لهون يا محمد. oh fuck. ما حضرت. ولا طص. okay ما حقدر العب معك اليوم. ايه بعرف، نلعب بكره. طب انا عندي عطلة بكره، بعرف بدك what the actual fuck. هو ومحمد هيك دمي، شايف دمي هلا؟ هيدا اللي بيبرم اللي بيفتل هيك شحش. تفضل واحد تاني. okay انا متت. حلو. فكرت في طريق. جحش جحش يا شلك جحش. كم معي 30. شايف هون ببين ال items فتحتهم. ما بقى لي كتير، كل ال items و skills كمان مش بس items. هون فوق يا شفتها؟ كيف حتى بتجيبها؟ ما في طريقة. في طريقة اقتله لهيدا. Total Elite Monster Slain 13 Deaths 34 Death Deaths by an enemy Death by a trap. مرة واحدة بال trap يلا ولع. Killed in a challenge room، ولا مرة فت على challenge room. Death by falling، في Death by suicide. Okay. Prisoners quarters promenade challenge completed 4 100%. شو شو total gold acquired. Wow، هدول كل ال items اللي مثل traps و grenades، وهول كل ال weapons مثل shields ranged وعادي. Fucking Spartan sandals. This is Dead Cells. شفتها؟ This is Dead Cells. A bow specially designed for hand-to-hand combat. Two daggers for the price of one. Slice and dice guaranteed to please. بس ما منيح يا محمد، انت وقت ما تجيبها وحتقول لي هالقد fucking ass. Light but deadly if you know how to use it. Slow and heavy but dangerously vicious. Speed at the cost of precision. كيف أفتح الباب يا غلم؟